بيكهام لعب ويا ريال مدريد واخذ دوري الابطال، اخذ الدوري الابطال مانشستر، بس لعب ويا ريال مدريد، فنخليه. بعد نشوف من راح يطلع لنا. امبابي، ها ابنه، بس بعده ما صار رسمي، خليه. ايه، اخذ كاس عالم الاندية ويا ليفربول، مضبوط. لحد الان كنت تجي عدله ويانا. الفاريز ما لعب الاندية، تعبنا هذا فلتر. زيدان بالندور وريال مدريد، okay. يوهان كرويف بلندور ويا برشلونة، اعتقد اخذ بلندور. يوهان كرويف ما اخذ ويا برشلونة، اتذكر. ايه، يوهان كرويف ما اخذ كرة ذهبية ويا برشلونة. نشوف بعد ايش راح يطلع لنا. ديفيد فيا ما اخذ دوري الابطال ويا برشلونة. كريستيانو ما اخذ كاس العالم للاندية ويا ريال مدريد، ما اخذ بلندور ايضا، ماشي. انيستا كاس العالم للاندية ويا برشلونة، بقى ليفربول.